يا بنتي فكري، النهارده اخر فرصة عندك. الحقيقة يا داليا، شوف امك بتقولي ايه، عايزاني اسيب مصطفى وفرحي بكرة. انت اكيد بتهزري يا ماما. ايه يا ماما، صح اللي انت بتقوليه ده؟ بقول ايه يا اختي، الراجل عنده القلب، هي مش عارفة عواقب اللي ممكن يحصل. هيحصل ايه يعني يا ماما؟ ما هو ناس كتير قوي عندهم القلب وعايشين عادي ومفيش حاجة. مين اللي قال كده؟ كل اللي عندهم القلب دول معرضين للموت المفاجئ، خصوصا ان مصطفى ده عامل قسطرة ومركب دعامات وعامل عمليات بالهبل. ده ماشي بالعلاج. يا بنتي ده ما بيعرفش يشتغل، ده ابوه وامه بيصرفوا عليه. لا يا ماما لو سمحتي، مصطفى عنده محل بينزل يقعد فيه والحمد لله بيدخله دخل كويس كل شهر. وهي الملاليم اللي بتطلع دي يا بنتي هتعيشكوا، ابوه وامه بيساعدوه. وايه المشكله يعني يا ماما؟ يا جماعه انتوا بتتكلموا في ايه؟ ده بكره الفرح. خلاص يا ماما بقى، ما تكسريش فرحتها. يعني انا غلطانه ان انا قلبي عليها؟ يا بنتي فكري قبل ما تتدبسي، هتبقي ارمله بدري بدري. ايه يا ماما اللي انت بتقوليه ده؟ حرام عليكي يا ماما. ينفع كده تقولي الحاجات دي في وشي وانا فرحي بكره؟ ليه بس ليه؟ ليه توجعي قلبي كده من الكلمه دي؟ بعد الشر عليه يا ماما. حرام عليكي والله يا ماما، تكسري فرحتها. قولي كلام كويس يا ماما عشان يتحقق، مش تقولي كلام زي ده. اتفائلي خير يا حبيبتي، مش كده. قولي ربنا يشفيه ويسعدهم ويرزقهم الذريه الصالحه، دعوات زي كده يا ماما. اذا كان انا مش عايزاهم يا ربنا يرزقهم الذريه الصالحه، هتجيب عيل يتيتموا؟ يا ماما ليه بتقولي كده؟ ليه بتحكمي عليه بالموت؟ يا حبيبتي ناس كتير قوي عندها القلب وعايشة عادي بالعلاج وكل حاجة بتمشي. اديكي قلتيها بالعلاج، وليه تتجوز واحد ماشي بالعلاج؟ الكلام ما منوش فايدة معاكي يا ماما، ربنا يصلح الحال. انا مش مصدق نفسي يا ليلى، مش مصدق ان احنا اتجوزنا. اه والله يا حبيبي، عافرنا كتير قوي عشان نعيش اللحظة دي. حلم 18 سنة عشنا طول حياتنا عشان نحققه، وهو جه اليوم الحمد لله اللي شفنا حلمنا فيه بيتحقق قدامنا. الحمد لله يا مصطفى. ربنا يقدرني يا ليلى ان اسعدك وافرحك وابسطك طول حياتك واعيشك ملكة، ربنا يخليك ليا يا حبيبي طول العمر. ويخليكي ليا يا حبيبتي. اه. ايه يا مصطفى، مالك في ايه؟ مالك يا مصطفى، ما تخضنيش عليه. مفيش حاجة، انا كويس، بس جات لي نغزة كده في قلبي. ده اكيد عشان انا كنت مرهق قوي النهارده، اجهدت نفسي قوي في الفرح. طب تعالى يا حبيبي ادخلك جوه، تعالى استند عليا. ايوه جايه، حاضر. ماما وداليا، ايه المفاجأة الحلوة دي؟ يا داليا حطي الحاجة اللي احنا جايبينها في المطبخ يا حبيبتي. كلفتوا نفسكم ليه بس يا ماما؟ ما تقولش كده يا حبيبتي، لا تكلفة ولا حاجة. طب تعالي تعالي اقعدي يا ماما. عاملة ايه يا حبيبتي؟ فرحانة بقى في الجواز؟ ايوه طبعا يا ماما، فرحانة قوي. عارفة ليه؟ مش عشان اتجوزت وخلاص، عشان اتجوزت حب عمري مصطفى. انا بحمد ربنا عليه كل يوم يا ماما. عاملة ايه يا ليلى يا حبيبتي؟ وحشتيني والله. سبتي فراغ في البيت كبير. يا حبيبتي يا داليا، ان شاء الله انت كمان تتجوزي وسيبي بقى ماما لوحدها قاعده في البيت. لا لا لا، انا هتجوز واقعد مع ماما في البيت. يا سلام يا اختي. ايه ده الحبايب منورين عندنا اهو. الف مبروك يا ابني. مبروك يا مصطفى، ربنا يسعدكم ويهنيكم يا رب. الله يبارك فيكم يا رب، عقبالك يا داليا. شكرا يا مصطفى، ربنا يخليك. طب اسيبكم انا بقى تقعدوا تدردشوا مع بعض. نورتوا وشرفتوا البيت بيتكم. هو يا اختي قاعد بيعمل ايه في البيت؟ هو مش عنده شغل؟ شغل ايه يا ماما؟ هو انت ناسه ان احنا في صباحيه؟ صباحيه؟ صباحيه ايه؟ ما العرسان يا اختي كلها بتنزل الشغل من تاني يوم، خصوصا يعني لما يكون عيشته على قده. دي حجه يا حبيبتي، انت بتصدقي؟ حجه ايه؟ تلاقي يا اختي قلب وجع وتعبان ومش قادر ينزل يشتغل، وعامل حجة قال ايه انا عريسه في الصباحية. بكرة نقعد على الحيطة ونسمع الزيطة. هروح اعمل لكم حاجة تشربوها. يا ماما يا ماما، حرام عليكي اللي بتعمليه ده. بعمل ايه يا بت؟ انا يا اختي بقول الحقيقة، معلش اصل الحقيقة مرة. حقيقة ايه يا ماما؟ ماما هو احنا جايين نبارك لها ونقعد معاها شوية، ولا تديها كلام زي السم وتفكريها بمرض جوزها؟ حرام عليكي، مش كده. يا اختي انا مالي، انا كنت عايزة مصلحتها. خليها بقى بكرة يا اختي تخلف وعيالها يتيتموا. اعوذ بالله يا ماما من كلامك، والله اعوذ بالله. قولي كلمة كويسة يا ماما، بجد حرام عليكي والله. ليه كده تفولي عليه؟ يا بنت افول ايه؟ ده امر لابد منه. واحد عنده القلب ومركب دعامات وعامل عمليات ونيلة، هيعيش له كام سنة يعني؟ العيال خلاص مكتوب عليهم التيتم. استغفر الله العظيم يا رب. شفت يا ماما اللي حصل؟ في ايه يا بنت اللي حصل؟ مصطفى جوز اختي مات. لا يا ماما بعد الشر، جات له أزمة قلبية هو في المحل تحت ونقلوه المستشفى، وليلى معاه في المستشفى دلوقتي اهو، لسه مكلماني. ربنا يشفيه. ايه يا ماما، مش هنروح ولا ايه؟ لا يا اختي اروح ليه انا وانا مالي؟ خليها هي بقى تتعكل لوحدها، ادي جازات اللي ما بتسمعش كلام امها وتمشي ورا الحب.
خلي بقى الحب ينفعها بقى وهي قاعده في المستشفيات ليل ونهار. خليكي يا ماما، انا هروح. روحي يا اختي روحي. انا زعلانه منك قوي يا ماما. ليه بقى كده يا ماما؟ ما تجيش تسالي على مصطفى؟ يعني نايم اسبوع في المستشفى واسبوع في البيت وما تساليش عليه ولا مره؟ حتى يا ماما لو مش قادره تيجي في تليفون يا ماما تعملي له مكالمه، مش هتاخد منك دقيقتين. مش هسال على حد، استحملي بقى انت. هو انا قلت لك مش هستحمل يا ماما؟ انا بقول لك ليه ما تساليش عليه. حماتي عماله تقول لي امك ما بتجيش ليه، ما بتسالش ليه. والله شكلي بقى وحش قوي. دي حمات اخوه بنفسها باتت معاه ليله في المستشفى. انت بقى عايزاني اتجرجر معاكي في المستشفيات وافضل بقى سهرانه في المستشفيات وبات واقوم؟ لا يا ماما انا ما بحبش كده، انا ماليش في جو العيا ده. انا قلت لك من الاول ما سمعتيش كلامي. طالما هتتجوزي مصطفى ده يبقى هتزوري المستشفيات كل يوم وهتنامي وتقومي فيها. المستشفى دي هتبقى بيتك. عموما يا ماما كتر خيرك، انا مش جايه اعاتبك. امال جايه ليه؟ انا جايه اقولك على خبر كده. انا حامل. مفيش فايده فيكي برضه. هتجيبي العيال عشان تيتميهم. انت مفيش في قلبك ذره رحمه؟ العيال دي مش صعبان عليكي؟ ذنبهم ايه يعني يجوا الدنيا وابوهم رجل بره ورجل جوه وايامه في الدنيا محدوده؟ انا مش لاقيه كلمه اقولها لك بصراحه. لا وبكل بجاحه جايه تقولي لي ايه يا اختي؟ فاكراني هفرح واقول لك مبروك؟ لا يا اختي، ده انا هقول لك ربنا يجعلها اخر الاحزان. معلش يا داليا، ماما مش قصدها والله. اسكتي يا بنت، قصدي ونص وتلات ارباع. محدش هيقول لها الحقيقه غيري، محدش هيفوقها غيري. تروحي يا اختي بقى تنزل اللي في بطنها ده بدل ما تحكم عليه انه يعيش من غير اب. ليلى استني يا ليلى. الف مبروك يا روح قلبي، البنات زي القمر، شبهي وانا صغيره بالظبط. لا لا لا، انت كنت احلى طبعا يا داليا. ايوه طبعا، ما انا عارفه. ربنا يا حبيبتي يخليهم لك ويبارك لك فيهم ويتربوا في عزك انت وابوهم وتشوفوهم احلى عرايس في الدنيا. تشوفوهم ايه؟ مش لما ابوهم يلحق حتى يشوفهم في المدرسه. ايه يا ماما اللي بتقوليه ده؟ ماما انت مفيش فايده فيكي، بتقولي كده في وش البنات. يا اختي انا بقول ايه؟ مش دي الحقيقه؟ امهم بس يا اختي اللي هتربيهم وتشوفهم عرايس. بلاش مجاملات بقى. يا اختي الوقت اتاخر قوي. الزفت التلفزيون ده هو اللي سهرني. لما انام بقى. الحقيقه يا ماما. في ايه يا بت؟ ليلى يا ماما وهي بتعدي الشارع عربيه خبطتها وهي في المستشفى دلوقتي. ايه بتقولي ايه؟ انا مستشفى؟ استني يا ماما، رايحه فين؟ يا مصطفى. ايوه حماتي انت جيتي؟ بنتي جرالها ايه؟ طمن قلبي عشان خاطري يا ابني. اهدي يا حاجه اهدي، هي بس جالها نزيف في المخ وفاقده الوعي خالص. ادعي لها يا حبيبتي بدل ما تعيطي، ادعي لها يا حبيبتي يا بنتي يا حبيبتي. يا حاجه ما ينفعش حاجه اللي انت بتعمليه ده. انا شايفك بقالك 3 ايام قاعده هنا. قعدتك هنا مفيش منها فايده. بنتك في غيبوبه، يعني مستحيل هتشوفيها، هي في العنايه. لو في اي جديد احنا هنبلغك. صدقيني يا حاجه قعدتك دي ملهاش اي لازمه. روحي وارتاحي. انت بنتها؟ ايوه يا بنتي خدي امك يا بنتي وروحيها. حرام العذاب ده. اختك في غيبوبه خلاص تامه. ساعات بيقعدوا كده شهور. هتفضل قاعده هنا شهور؟ انا مش همشي غير ببنتي، انا مش همشي غير ببنتي. لا حول ولا قوه الا بالله. خدي يا حبيبتي امك وروحوا يا حبيبتي. امك تعبت خالص، بقالها اسبوع قاعده كده ما بتروحش خالص، ليل ونهار بايته هنا على الكرسي. والله حالها يصعب على الكافر. اعمل ايه بس يا طنط؟ مش راضيه خالص وانا مش عايزه اسيبها لوحدها. يا ماما يلا يا ماما نروح بقى، نستريح بس ساعتين ولا حاجه ونيجي تاني يا ماما. يا ماما اهو زي ما انت شايفه كده يا طنط، مش عايزه تسمع الكلام. لا حول ولا قوه الا بالله. وانت يا مصطفى ما تعملش في نفسك كده يا حبيبي، انت قلبك ضعيف يا حبيبي، ما يشيلش الحزن ده كله. خليها على الله يا امي. خير يا دكتور؟ طمنا يا دكتور عشان خاطري اختي عامله ايه. انا اسف، البقيه في حياتكم. يا ماما انا كده ارتحت يا حبيبتي، عشان لما اموت اكون مطمنه على بنات اختك ان انت بتربيهم وراعياهم وحطاهم في عينيكي. بعد الشر عليكي يا ماما. شر ايه يا بنتي؟ انا من بعد اختك ما بقتش حاسه بالحياه. بتمنى اليوم اللي هشوفها فيه يجي النهارده قبل بكره. انا كده لما اقابل بنتي هكون مطمنه واطمنها على بناتها. جوزت اختها لمصطفى جوزها عشان تراعي بناتها وما يجيب لهمش مرات اب تعاملهم وحش، خالتهم اولى بيهم. دي حكايتي مع بنتي حبيبه قلبي اللي راحت وسابتني. فضلت اسابق الاحداث واعاند القدر واتكلم كاني عارفه الغيب واقول لها سيبي جوزك لانه هيموت وبناتك هيتيتموا. هما اتيتموا فعلا، بس يتيتموا من الام مش من الاب.
الأب عايش وصحته بقت أحسن بكتير، وبنتي اللي راحت تحت التراب. مكنتش عارفة القدر مخبيلي ايه، كنت بتكلم وكأني عارفة المستقبل. اتدخلت في شؤون ربنا، راح خد مني بنتي وشافها جوزها. كانت بالنسبة لي صدمة، لكنه في نفس الوقت درس إن اللي بنخاف منه مش شرط يحصل، وإن احنا ما بنملكش الغيب مهما حسبناها صح. اعتبروا من قصتي وما تسبقوش الأحداث، وما تكسروش قلب حد بحجة الخوف عليه. سيبوا بكرة على ربنا، وما تضيعوش اللي في ايديكم بسبب الخوف من حاجة ممكن ما تحصلش أصلا. عيشوا اليوم بيومه وخلوها على الله.